راح تلقون متوفر عندنا بانسب الاسعار وموديلات وقطع كلش راقي. شوفوا جمال هذا الموديل، الخامة مالته ثخينه وحلوه بسعر 17,750 فقط. متوفر بهذا اللون الاصفر ومتوفر بهذا اللون الاخضر. تقدرون تاخذون من هاي البناطيل الحلوة اللي تكون بهالشكل، خامتها تجنن واللبس كلش راقي. تبعوا لي هذا الجمال، ترى يجنن كلش حلو هذا الموديل، خامته تجنن ثخينه وحلوه بسعر 26,750 فقط. متوفر باللون الاصفر، هذا اللون الاخضر والوردي والابيض واللون الاسود. هواي شغلات حلوة ولطيفة، لازم تجون تزورونا حتى تشوفون كل القطع الحلوة اللي موجودة عندنا. وقبل لا انسى خل اراويكم هاي الجاكيته اللي تكون بهالشكل، شوفوا جمالها كلش حلوة، متوفرة بالوان، متوفرة باللون الابيض باللون الرصاصي باللون الاسود. اختاروا اي لون يعجبكم واي لونكم المفضل، واكيد احنا نقدر نوصل لكم يا اي قطعه تعجبكم لحد البيت.